الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما تحب ربنا وترضى، كما تحب ربنا وترضى. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق، ووعدك الحق، وقولك حق، والجنة حق، والنار حق، والساعة حق، والنبيون حق، ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، الحمد لله خالق، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة، وهو الحكيم الخبير، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها، وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو الرحيم الغفور، وهو الرحيم الغفور. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يلد، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. اللهم لك الحمد كثيرا، اللهم لك اللهم لك الحمد كثيرا، ولك الشكر كثيرا، لا نحصي ثناء عليك، لا نحصي ثناء عليك. اللهم لك الحمد كثيرا، ولك الشكر كثيرا، لا نحصي ثناء عليك. اللهم لك الحمد كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد على ما يسرت من صيام شهر رمضان وقيامه، وتلاوة كتابك العزيز،
اللهم تقبله منا، اللهم تقبله منا، اللهم تقبله منا، اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم، موجبا للفوز لديك في جنات النعيم. اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم، موجبا للفوز لديك في جنات النعيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، والعتق من نيرانك، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وعافية وأمن وإيمان. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وعافية وأمن وإيمان يا رب العالمين. اللهم أطل أعمالنا، اللهم أطل أعمارنا، وأحسن أعمالنا، وأحسن أعمالنا، واختم لنا بخير برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في هذه الليلة من عتقائك من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ هذه البلاد بحفظك واكلأها برعايتك. اللهم من أراد بها سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بها سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره، واجعل تدبيره تدميره. اللهم إنا نعوذ بك من شره، وندرأ بك اللهم في نحره. اللهم اكفناه بما شئت، اللهم اكفناه بما شئت. اللهم احفظ على هذه البلاد أمنها وإيمانها، اللهم احفظ عليها أمنها وإيمانها، ورخاءها واجتماعها ووحدتها يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ جنودنا بحفظك، اللهم احفظهم بحفظك، اكلأهم برعايتك. اللهم اجزهم خيرا على ما يقدمون للإسلام والمسلمين. اللهم اشف مصابهم، اللهم اشف مصابهم، اللهم تقبل موتاهم، اللهم تقبل موتاهم يا رب العالمين، اللهم تقبل موتاهم يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك. اللهم وفقه لما فيه خير للإسلام والمسلمين، ولما فيه صلاح للبلاد والعباد يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.